وعلاش قلت لك بان اليوم الطاس واش يشوفوا؟ يشوفوا يعني ال rapport كيفاش مكتوب، لان كل كلمة عندها وزنها. اليوم انا نشوف بان طلب اعاده مقابله الذهاب، انا نشوف بان هذا الطالب، انا نشوف بان اتحاد العاصمة غلطوا. لماذا؟ لانه اتحاد العاصمه، انا جيت للملعب، انا حضرت، اللي ما جاش الفريق المنافس. انا علاش نطالب باعادة المقابله؟ انا اعطيني نتيجة المقابلة باش يدخل الاموال عنده. علاش؟ لانه عنده قاعدة جماهيرية كبيره، يقدر يدخل اموال. هذا هو التسيير اليوم نتاع المسيرين. الجانب الفني هو معروف، يعني قال الجانب الفني المسؤول فلان وفلان، ولكن الجانب الاداري هو اللي يفكر كيفاش يدخل اموال. اليوم تسقيف الاجور، اذا حبيت باش يكون عندك نادي كبير ما تقوليش تسقف الاجور. يلا. اليوم جيب لاعبين بالامكانيات تاعك اللي حبيت دير القاب ويكونوا عندك مداخيل، لان المداخيل اليوم تاع مولوديه الجزائر ماشي هي نفس المداخيل نتاع السنة الماضية او قبل السنة الماضيه. لماذا؟ لان كاين نتائج، والنتائج هذه هي اللي تجيب لك الاموال وهي اللي تخليك تجيب لاعبين باش تعطيهم اجور في المستوى. كان عندك راي اخر يا ابتسام؟ لا، انا راي اخر لا، ملي حبيت برك ندخل لو سمحت. تفضل تفضل. عبد الكريم، تفضل. هذا الكلام هذا اللي يقول لك بعيد عن الميادين، بعيد عن الميادين، مدرب اللي عنده 20 سنه، 20 سنة كمدرب ويولي عنده 20 سنة كلاعب، تختلف بين اللاعب والمدرب. اليوم كي دير ال mise à jour ديالك، ما راكش حكم فريق ويكون عندك ال mise à jour. شنو هو ال mise à jour؟ stage de recyclage. هاد les stages de recyclage، حنا كمدربين حنا ما نستناوش الفرق هما اللي يورونا واش حنا ولا لازمنا نديرو. حنا ناخذوا القرارات، و les stages de recyclage نديروهم بالاموال ديالنا. نتكلم على نفسي، نديروهم بالاموال ديالنا باش تكون في ال mise à jour. هذه النقطة الاولى. اللي يقول لك بعيد عن الميادين، لا، ماهوش بعيد عن الميادين. بالخبرة ديالو والتجربة ديالو، انا نظن parce que الخبرة ديالو اللي راح يطبقها اليوم في الوفاق، وانا je persuadé باللي le départ ديالو ça sera كيما يقول لك لينا احنا كمدربين c'est une étincelle للفرق كامله. هذه النقطة الاولى. النقطة الثانية اللي très importante، وراح يشاطرني عبد الكريم، لو نشوفوا البطولة الوطنيه، لو نشوفوا le niveau ديالنا، المدرب اللي عنده الشجاعة وعنده الخبرة وعنده التجربة ما يخافش من اللاعب، وهو بالطريقة ديالو ب l'identité يفرض نفسه. l'identité de jeu ديالو، كيف هو يشوف le football. il a évolué، تغير الفوتبول. ما راهوش sur le plan individuel، الفوتبول راهو sur le plan collectif. واحد اللي عنده طريقته وعنده كما يقول لك المبادئ ديالو ويعرف واش هو المستقبل تاع الفريق ويعرف واش هو الجمهور، هذا المدرب automatiquement راح ينجح بالمسؤولية اللي راح يكون فيها. donc هنا لو ناخذوا le niveau ديالنا هنايا كمدرب، le niveau اللي رانا نشوفوا فيه في الفرق، انا عندي le même niveau. وين تتغير؟ في الاموال، في les moyens. كاين فريق عنده les moyens وكاين اللي ما عندوش. كاين فريق اللي ما عندوش. انا عندي فريق اليوم قبل ما نبدا التدريب اللاعبين يتكلموا لي على من يتكلموني يا رضا؟ يتكلموني على دراهم. يا شيخ ماناش خالصين. في المولوديه ما يتكلمولوش على دراهم. في المولوديه يجي يحط الحصة التدريبية ديالو وعلى باله باللي اللاعبين ما عندهمش مشكل تاع الاجور. donc هنا تختلف رضا كيفاش انا نحضر التدريب ديالي. je serai déconcentré la séance d'entraînement ديالي، واش راني رايح نخدم، لما اللاعب يفاجئني بالسؤال ديالو، يقول لك يا شيخ انا وقتاش يسلكوني في ال CRB ولا في المولوديه ولا في CSC ولا المشكل هذا ما كاش. المدرب على من يركز؟ يركز على العامل تاعو، يركز على الجانب التقني. mais احنا اليوم ما نركزوش على الجانب التقني، احنا نركزوا على الجانب التقني وعلى الجانب الاداري، التسيير، باش توصل للنتيجة تاعك اللي راك انت كما يقول لك متراسيها comme objectif مع الفريق ديالك. حبيت نعرف حاجه، تفضل رضا تفضل. حبيت نعرف حاجة فقط، سي عبد الكريم. شو يقول لك؟ تفضل بدل خليك فين. سي عبد الكريم، البيادة ديال الحالة يلا. سي عبد الكريم بيرا، وش هي l'urgence الان تغييرات في وفاق سطيف؟ من بعد يخلي رضا هو يسالك سؤال. يلا كنروحوا في la stratégie، كاين مراحل. ما نهضروش على كلش ونحبوا نديروا كلش في يومين ولا في سمانه ولا في شهر. لا، كاين واقع اللي رانا عايشينه. انا اليوم علاش من خلال المسؤول الاولاني تاع الشركه، مالك الشركه، بدينا في هذا الوقت؟ اقل شيء نكون بدينا بكري، يكون عندي وقت باش ندير le diagnostic، نشوف بعيني، ما نسمعش برك، نروح نحضر، نعيش، نحس، باش نقدر نخرج avec une feuille de route واضحه. L'urgence c'est normal، la locomotive c'est l'équipe première، هذا هو الصح. وحنا l'équipe première مهما كان ندعموها، نوفروا لها كلش. Et puis même العام الجاي هذا le recrutement اللي رانا نهضروا عليه، y a un profil، y a des critères. ما راناش في السوق قال جيب trois arrières gauches، كاين ما عندوش arrière droit. علاش؟ Parce que n'importe qui ولا يدخل ولا يقول ولا يراي كيما احنا نقولوا بالدرجه. بصح كي تكون مدرب وهذا ما على بالك واش كاين، وتتحاسب على اللاعب اللي يجيبه، كما تفضل سي حسين، على حساب الواجد، على حساب الواجد. احنا حابين نطمحوا، c'est normal. وزيد le championnat CRB 4 reprises ياك، وهذا اللي عنده plus de moyens par rapport العوام اللي جازوا راهم premiers، ما راهمش premiers. كاين واحد اللي يدي championnat والباقي c'est normal كي يكونوا قراب مع بعضهم ال championnat يعطيو له واحد الصبغه صح. اما اللي يخرج واحد، les clubs هادو كامل عندهم تاريخ وحابين يطمحوا وعندهم طموح وحق مشروع. يبقى la bonne gouvernance، un club qui est bien géré. عنده 50% في l'organisation تاعو تاع النجاح. يبقاو les ingrédients الاخرين اللي يتبعوا، كاين وين تمشي معاه، كاين وين ما تمشيش. انا باش نرجع لك، شوف، انا كاين des messages اللي راني نجوزهم. انت les équipes de jeunes، احنا ما في وفاق سطيف à ce jour، اذا نهضروا على le résultat premier و deuxième، les jeunes تاع وفاق سطيف كامل في le championnat régional وراح يكون بلاي اوف كما راهم الوالا. l'équipe première راهي quatrième avec كامل الشيء اللي صار في هذا العام. انا هذا تلعب نهائي يوم الجمعة امام شبيبة القبائل. نعم، les U21 اللي ربحكم ياسين سلاطني وبالتوفيق ان شاء الله. نهائي يوم الجمعة امام شبيبة القبائل في فرويح. نعم، زيد شوف اكيد. qui s'est fait au niveau des jeunes. Il faut rendre à César ce qui appartient à César. Avec la transition. انا نقول بلي هذا العام c'est une phase de transition. Donc الناس اللي راهم قايمين على النادي راهم مشكورين، الشيء اللي داروه لازم يكون واضح. Public هو روح النادي. مش معناتها. حب يقول. واش معناتها كي قلت يعطيهم الصحة العام اللي قاموا به؟ داروا واجبهم à ce jour. Les insuffisances. نفهم انا كمتلقي نفهم باللي سي عبد الكريم بيلا اللي راهو دوكا هو الجانب التقني راح يجدد الثقة في العناصر. احنا واش قلنا؟ انت راك سبقت وانا مليح كي نوضح لك. المليح نقارديوه ندعموه، اللي ناقصنا نحوسوا عليه نجيبوه باش نقدروا نافونسيو لقدام. حنا قلنا، انا اعوذ بالله من كلمة انا، ما رانيش وحدي، c'est un travail de groupe، le football c'est un travail d'équipe. هضر سي يونس انه كي تكون collectivement عندك l'intelligence collective تقدر تقابل وتقدر تصعب الامور لاي نادي اللي بالك عنده لاعبين فرديين خير منك. يقعد حنا عندنا 18 points قدامنا. نهضر على l'équipe première، اذا حنا جبنا 12 points رانا في 50 points، c'est une performance quand même que l'entente هو اللي دار اسم اللاعبين كاع اللي جازوا على l'entente، ما راهمش هما اللي داروا اسم l'entente. في بعض من الاحيان كي تلعب في un grand club انت tu transcendes، tu deviens une autre personne. عندك l'essentiel، عندك la personnalité، بصح le fait اللي تلعب في un grand club راك رايح. شوف لاعبين كبار وين بانوا؟ بانوا لما راحوا من نوادي كبيره، خرجوا من نوادي صغيرة ولحقوا. يقعد le casting، حنا le profil، ولا نكمل لك برك، شوف نكمل لك هذه برك. حنا le casting كيديروا مليح، المشاكل اللي صراو تجيب 25 ناحية 15 تجيب 14، la feuille de route ماشي واضحه. بصح اذا كان استقرار، حنا رانا نقولوا شحال من مدرب جاز على النوادي هذه كامل كيما راهما. وفاق سطيف لو كان شدوا 5 سنين الاخرانية كم من مدرب جاز؟ شحال؟ نفهم من كلامك انه لانه شوف الاستثمار اللي حاب يديروا مالك الشركه، بالك انا بوجودي كشخص نعرف الكفاءة تاعي ونعرف واش قادر نمد، امكانيات موجوده، هو راه مكاتفني كشركه، c'est normal عنده الايمان هذاك في الشيء اللي بيرا واش قادر يدير. بيرا وحده ما يدير حتى حاجه، بيرا راح يستثمر، انا قلت لك في الاول شنو في l'encadrement اللي راح ياكومباني شكون اللي راه موجود، parce que l'encadrement بحد ذاته كي يكون منظم ويكون compétent ويكون performant راح هو اللي fait avancer les idées تاعك اللي راك حاب توصلهم. يبقى، سامحني، يبقى la qualité تاع le produit، parce que انا سي حسين هضر من قبيله، انت كشركة تصرف 50 مليار 60 مليار في العام، انت ك privé تقدر تخرج 50 مليار 60 مليار وعندك في المقابل لازم retour d'investissement. احنا نكونوا صراحه، وراه le retour d'investissement احنا pour le moment في ال football تاعنا ما كاش. صح، انا في هذه الحالة من خلال البلاطو تاعكم ناشد les autorités تاعنا، l'entente a besoin d'un grand stade aussi كيما مدوه للمولوديا، كيما ال CRB، كيما السياسي، كيما، سامحني، خلي، كيما le MCO داروا deux grands terrains. l'entente de Sétif ça a été toujours، ça a été toujours، وراه لازم يافونسيو ويحركوا روحتهم. l'entente a besoin d'avoir un stade تاع 60,000. اليوم le public كبر والفريق كبير وكان يعني un très bon ambassadeur du football national vis-à-vis de l'extérieur، le seul club اللي لعب la Coupe du monde des clubs. لحد الان ما كاش فريق في الجزائر اللي دا la Champions League ودا la Super Coupe ولعب le mondial des clubs. هذا حاب يقول واشنو؟ هادو كاع يتماشوا. الشركة بحد ذاتها كاين des investissements dans ce sens، قضية وقت، c'est normal. اما احنا l'urgence واشنو هي؟ انه نحافظوا ديما انه النادي يلعب les premiers rôles. ما نقدروش حنا ندخلوا سطيف ونقولوا نفورميو، السطيف ما يفورميش. سطيف تعرف اللاعب اللي يجي en dehors de سيتيف كي يكونوا عندك لاعبين يكونوا خير من اللاعبين اللي راهم موجودين في سطيف، كما داروا واحد الوقت. اللاعبين اللي راهم موجودين في سطيف لازم يكونوا اقل شيء à moyen terme، هاو l'investissement. اما اللاعب اللي يجي من برا ما راهيش، ما نغلقوش حنا لانه سونلغاز اذا c'est une société qui a réussi اللي دار، ça veut dire quoi؟ y a l'ouverture، l'ouverture وراه هذا le produit اللي فرحنا واللي مشينا لقدام ونمشيو معاه من القدام. اذا ما كانش في سطيف وراه sur Alger نجيبوه، اذا كان راه في وهران نجيبوه، اذا كان en dehors des frontières يجي. يبقى انا جايك على le public اللي راه يتبع فيها، اذا كان موجود هذا le joueur اللي يقدر يفرحنا على حساب المعقول والمعمول. ما تقدرش انت تجيب un joueur تعطي له مليار مليار، في المقابل واش راح يعطيك؟ انا سامح لي، كاين des joueurs اللي جازوا من قبل ولعبوا مع يونس وكان عندي الحظ دربتهم. un زرقان لو كان مازالوا يلعب اليوم n'a pas de prix، نكونوا صراحه، هاجي ça n'a pas de prix، تفهموا مليح. اغلب لاعبي الوفاق لو كانوا اليوم ما عندهمش. صح، حب يقول malgré هكذاك هذاك الوقت كانت la bonne gouvernance. اليوم اللي صار هذا الشيء اللي راه صاري في السوق، حنا كمدربين، انا ولا سي يونس، انا لاعب كيجي نعرف نفسروا، نعرف نوضحوا واش قادر يعطينا وين قادر يدينا. اما باش نجيبو، نعطيك مثلا، كاين des joueurs حاليا في الوفاق، وماشي غير في الوفاق، في اغلبية النوادي تلقى 4 5 joueurs ما لعبوش 2 3 minutes، ما لعبوش 10%. وعلى بالك في الاخر شحال يكلفوا الخزينه؟ تفهموا مليح شحال يكلفوا الخزينه؟ 4 5 مليار. انا هذوك les 4 5 مليار au lieu باش نجيب des joueurs اللي ما نستفادش بهم، نقدر انا نستفاد بهم وين؟ تحت في la base. ونستفاد بهم وين؟ انا نعطيك par exemple، في الوفاق كاين une cellule de recrutement et de prospection. شكون اللي فيها؟ مراد دلهوم، يسعد بورحلي، مالك زرقان، جاهد بولحجيلات. انا نستثمر في هاد الناس هادو، اللبنة نجبدها منهم parce que يعرفوا ال club، ولاد ال club، لعبوا في le niveau، وكي يشوف يعرف يقعد. حاجه، حنا كي نتلاقاو ونتفاوضوا مع بعضنا نخرجوا avec feuille de route. هذا النظام نديروه في نهار، نديروه في سمانه. انا راني داخل الوفاق، واش راني رايح ندير؟ نتكلم على اللاعبين، نوفر الامكانيات اللي لازم يكونوا، نقيموا هاد الناس من خلال وشنو les matchs اللي رانا رايحين نشوفوهم. سامحني، les décisions ماشي دوك، les décisions ماشي دوك. وانا نخاطب اللاعبين اللي راهم موجودين في الوفاق، انا مادام بيا غدوه نهار الجمعة رانا راح نتلاقى بهم ان شاء الله، نتمنى انه يديروا كل ما في وسعهم، هذا واجبهم والنادي الوحيد. وعجبتني هذه l'option، نخلصك oui، تربح نكافيك، تخسر نحيل. يلا راح. هذاك تاع la loi du travail، oui، mais on peut calculer sans qu'il y ait un chevauchement. نقدروا نجيبوا هذاك ن stimuler اللاعب تاعي باش يربح. انا نعطيك حاجه، le championnat d'Angleterre، احنا ما نهضروش برك، الناس خير منا. خويا يونس، انا ن gonfler لك la prime، كون فحال ربح 30 ماتش إيه. وانت كاين اللي تخلص ويخسر كاع les matchs، ورانا رايحين نهضروا على نواصل الحديث طبعا للامانة فقط. انا برك باش نقول رضا، الناس اللي سالوا، بيرا ما راهوش بعيد عن les terrains. وانا بيرا كبير، اسمع، نهضر معاك، نهضر وانا بيرا، انا بيرا صدقني كاين واحد 90%، ونقعد متواضع احترام المهنه، اللي راهم يخدموا انا خير منهم ونتحداهم كي نجوز معاهم. على ذكر هذا، ولكن هادو ما راهمش يخدموا، شادوا في 3 سنين، 5 سنين، شدوا 20 clubs. واش من خدمة انت دير؟ وراهي la planification تاعك؟ عبد الكريم بيرا. وراهي l'identité؟ نهضروا تكنيك، وراهي la synthèse de jeu؟ وراهي انا كي نجي نشوف الفريق تاعك يمتع. عبد الكريم طبعا للامانه. ولكن شوف، ولكن سي وسيم، انا هادو ما نلومهمش. تعرف نلوم شكون؟ نلوم اللي وصلوا football national للوضعيه اللي راهي فيها. للامانه، عبد الكريم بيرا طبعا انت شخصية معروفة وكفاءتك والقدرات تاعك، حتى يونس افتيسان لو مازال يلعب ال prix تاعو ما عندوش prix. يونس افتيسان مازال يلعب. للامانه، يونس افتيسان، عبد الكريم بيرا لما تحدث رضا على المدربين، انا شخصيا شاهد على هذه، وصلت عروض كثيرة لكنه رفض، ما يحبش يخدم باش يخدم، حتى نكون صريح معكم. يلا نغلق ملف. ماشي ما يحبش يخدم باش يخدم، c'est que ما يقدرش يخدم. يلا حنعاود نقولوا فريق وفاق سطيف. خلونا نتحدث على ملف اخر وهو فريق ملف اتحاد العاصمه. طبعا امس كان رئيس نادي اتحاد العاصمة سي كمال حسينه ادلى بتصريح اكد انه ما قلناه منذ مده، ان اتحاد العاصمة قام بالطعن بخصوص تاجيل مقابله النهائي. يلا يا صداد يعطيني تصريح ثم نعود للبلاطو لمناقشة ما يحدث لفريق اتحاد العاصمه. ملف المحامي راه حط الملف تاعو في القاص تاع الوصال يتعامل. حنا حطينا الملف وين طلبنا d'abord باش تعاود المقابله، وزدنا طلبنا باش يعني الخسائر اللي درناهم كاع يرجعوهم لنا، خاطر درنا خسائر كبار، باش يرجعوا لنا الخسائر تاع 60000 متفرج واللي جاو لنا هذوك les personnalités وطياره اللي رحنا بها البركات. طلبنا كاع هذه الخسائر، لا باش ما تلعبش المقابله. احنا طلبنا مع المحامي تاعنا باش ما تلعبش المقابله، باش ياجلوها، باش ياجل النهائي. نعم، كاين ملفين، كاين الاولى وكاين الثانيه، كاين الاولى وكاين الثانيه. إيه لابد، احنا ما كناش، كنا حاضرين باش نلعبوا، والحكام داروا la liste تاع les joueurs وكلش، كنت متحضرين، ويقول لك خسرت 3-0، علاش؟ احنا متحضرين، donc طلبنا كاع هادشي. يعني الاولى نقاط المقابلة والثانية اعاده المقابله. اعاده المقابلة ان شاء الله. يلا حسين، ربما انت كنت تحدثت عليها الاسبوع الماضي وقلت انه اللقاء ربما اتحاد العاصمة طالبوا باعادة المقابله، فيه امور مستجدات جديدة الان. اتحاد العاصمة نهائي يوم 12، تتوقع انه اللقاء حيتاجل؟ انا كنت قلت بانهم طالبوا باعادة المقابله، وان كان رضا قال لي لا، ما طالبوش باعادة المقابله. الاسبوع الماضي. نعم. يلا. نعم، انا قلت لك باللي انا كانت عندي معلومة بان اتحاد العاصمة في ال rapport اللي داروه، يعني في المحامي، طلب باعادة مقابله الذهاب. وانا علاش تكلمت على هذا الموضوع الاسبوع الماضي؟ انا نقول لك بان وعلاش قلت لك بان اليوم الطاس واش يشوفوا؟ يشوفوا يعني ال rapport كيفاش مكتوب، لان كل كلمة عندها وزنها. اليوم انا نشوف بان طلب اعاده مقابله الذهاب، انا نشوف بان هذا الطالب، انا نشوف بان اتحاد العاصمة غلطوا. لماذا؟ لانه اتحاد العاصمه، انا جيت للملعب، انا حضرت، اللي ما جاش الفريق المنافس. انا علاش نطالب باعادة المقابله؟ انا اعطيني نتيجة المقابلة 3-0 ليا. اليوم اللي طالب باعادة المقابلة هو الفريق المنافس اللي ما حضرش، هذاك اللي يتودد يقول عاودوا لي الماتش، بينما اللي حضر ما طالبش باعادة المقابله. اليوم نقول لك، اليوم اتحاد العاصمة مشاو للطاس، للمحكمة التحكيم الرياضي في لوزان. انا نقول لك يعني اتحاد العاصمة قادرين يجيبوا حقهم، وحتى المقابلة لو تلعب يوم 12، النهائية لو يلعب يوم 12 واتحاد العاصمة يجيبوا حقهم بعد 12، قادر المقابلة تعاد البرمجة تاع ال demi-finale ولا finale، قادر يتعاود، قادرين يوصلوا وين يعاودوا ال demi-finale ولا finale، وراح تكون فضيحة كبيرة للكاف. علاش الاسبوع الماضي لما تحدثنا في هذه النقطة بالذات، انا قلت لك بان الكاف. ورطوا انفسهم، شيء ورطوا انفسهم لانهم الشيء اللي داروه غير قانوني تماما. داروا شيء اللي رضاو، يعني شخص رضاوه، خذوا قرار قال لك نعم الفريق يلعب بالقميص هذاك ولا ما يلعبش بهذاك القميص من حقه، وعطاو له نتيجة تاع المقابلة 3-0. اليوم الشيء الحساس هو واش كتبوا في العارضة اللي قدموها للطاس ولا في ال rapport هذاك اللي قدموه للطاس. الصح ثمك واش كاين، واش كتبوا فيه، لان اتحاد العاصمة من المفروض يجيبوا حقهم، وان شاء الله بربي النهار يخرج القرار النهائي او الحكم النهائي تاع الطاس راح يخرج في صالح اتحاد العاصمة حتى لو تلعب النهائي يوم 12. رضا عباس، قراءتك في هذه المستجدات الجديده، ربما فيه اعتمدوا على المادة 37. اليوم باللي الماتش طلبوا يتعاود. المادة 37 فقره 5، فقره 5 من اللائحة الاجرائيه للمحكمة تقول انه فيه ثلاث شروط ربما اللي تخلي المقابلة هذه تتعاود. شوف، اتحاد العاصمة لم يطلب باعادة المقابله، هذا التصريح. تصريح رئيس النادي. رئيس النادي. اتحاد العاصمة حط البارح لدى المحكمة الدولية بلوزان، حط العارضة تاعو والشكوى تاعو بمحامي تاع الاتحاد الجزائري لكرة القدم هذيك الفرنسي، هذيك هي c'est un bureau d'avocats اللي فيه سويسري، فرنسي، ايطالي. وايطالي. اعاده المباراة امر مستبعد جدا. لماذا؟ لماذا؟ لانه الاتحاد الجزائري لكرة القدم وحتى الاتحاد الجزائر طلبوا في الاستعجالي انهم يوقفوا المنافسه. الطاس رفضت. علاش رفضت؟ لانها تعتمد كما راك تهضر انت المادة 37. على المادة 7، هي تقول لك المادة 37 فقره 5 من اللائحة الاجرائيه تاع المحكمة تقول لك انا نحبس المنافسة لثلاث شروط. هام ليك الشرط الاول: التحقيق من وجود خطر لا يمكن اصلاحه. التحقق من وجود خطر لا يمكن اصلاحه وتداركه. normalement اليوم بهذه الماده، هذا الشرط هذا، normalement يوقفوا المنافسه. اليوم الطاس يوقفوا النهائي. يوقفوا النهائي. علاش؟ لانه التحقق من وجود خطر لا يمكن اصلاحه، لانه لو كانت تلعب ما تقدرش الاصلاح تاعو وحده. ظرف قاهر. خليني نكمل لك، خليني. مازال فيه بنود، لانه كل البنود. ومن بعد اهمية المصالح المرتبطة بالطرف المدعي في طلب التحكيم، وجود فرص الاستجابة لطلب الموضوع. هاوليك وجود فرص الاستجابة لطلب الموضوع. شوف، اليوم la CAF والاتحاد المغربي وحتى نهضة بركان راح يتاسس. نهضة بركان تاسس كطرف هو ضحيه، دار في روحه هو ضحيه. واش راه صاري؟ donc اليوم الكاف باش تخرج من المأزق تاعها، لان شفنا la réponse تاعها هذيك les décisions هذوك تاع المبررات. لكن نهضة بركان، سامحني، نهضة بركان مدها للكاف الان. نهضة بركان مدها للكاف، تبرع لانه قال الكاف هو يسمح لي باش هي وتاسس هذيك وراح للمحكمه. المحكمة الدولية تقول لك انا ضحيه، انا ما عندي حتى مشكل. انا هاوليك la CAF، انا كي مديت التريكو تاعي قميص العار هذيك، الكاف اللي هي لجنة المنافسات التابعة تاع الاتحاد الافريقي لكرة القدم موافقة على القميص تاعي، انا ما عندي حتى ذنب. اليوم الكاف راهي في مأزق. الاتحاد العاصمة دوك باش تعاود المقابلة امر مستبعد جدا جدا جدا. لا، ولكن ما طلبوا باعادتها. معليش، انت تقول هكذا. شوف، اسمح. خليني نكمل باش الفكرة باش ما روح، يلا يلا يلا، خلينا يلا، معليش معليش، يلا يلا. المشكل وين راه؟ اليوم الطرف المغربي اللي راه يتحكم في دواليب الكاف ونهضه بركان حبوا يرجعوا نهضة بركان هي الضحيه. اليوم راح يحملوها الخطا هذا في نهضة في الكونفدراليه الافريقية لكرة القدم، وهذا بمثابة انتصار للاتحاد الجزائري لكرة القدم وللجزائر، لانه راح تنزع هذوك الاقمصة اللي بين قوسين هذوك اللي فيها الخريطة الوهمية من شعارات. سياسيه، شعارات سياسيه. من الشعارات اللي راهم لابسينه نهضة بركان. هذا اول انتصار. اما فيما يخص المقابلة تعاد ولا تعاد، انا بالنسبة لي امر مستبعد جدا، حتى وانه كل الدلائل والقرائن والقوانين في صالح اتحاد العاصمه، لانه اليوم هذيك la décision motivée اللي بعثوها الكونفدراليه الافريقية لجنة المنافسات باش كما نقولوا احنا برت منحه لنقاط المقابلة لنهضه بركان على حساب الاتحاد الجزائري، وقال لك باللي قوة قاهره، force majeure. normalement هذيك la force هذيك ولا القوة القاهرة ما كانش. ما كانش. في حاله المباراة الاولى وحتى في المباراة الثانيه، لانه كان في حضور وكاين كذا. اليوم راهم حابين يرجعوها في خطا اداري يتحمل المسؤولية تاعو لجنة المنافسات باقصى تقدير. هذاك اللي مد هذيك الوثيقة هذيك عصام عماد الشنوده، راح يحملوها المسؤولية وراح ينحوا هذوك الشعارات من القمصان تاع نهضة بركان، وتعويضات اللي طالبوا بها اتحاد العاصمة راح تروح تولي للاتحاد العاصمه. لكن باش يعاودوا حاب تردوا بعد الفاصل حسين، خلت الحق. يلا تفضل تفضل. شوف، انا لما تحدثت على الاتحاد العاصمة طالبوا باعادة المقابله، انا ما يهمنيش تعاد او لا تعاد، هذاك الشيء. انا طالبوا بتاجيل النهائي باش نوضح. طالبوا بتاجيل النهائي. سي كمال مصباح رئيس لجنة الانضباط كان دار في الصفحة تاعو وين واش يقول: الدفاع طالب الكاف بضرورة اعاده برمجة المباراة وفق قوانين وقواعد الفيفا والكاف التي تمنع الزج بكره القدم في مستنقع السياسة والافات الاخرى المذكورة في المواد الاساسية. هذا راهو رئيس لجنة الانضباط. هذا الاتحاد الجزائري. نعم، هو الاتحاد الجزائري. ايه طبعا، هو راهو عضو في اللجنة تاع la FAF، تهضر على la FAF. ايه صح. إيه، لا. تهضر على la FAF ولا تهضر على راه يقول اتحاد العاصمه. على اليوسما. اليوسما طالبوا باعادة المقابله. انا راني نقول واش قالوا هما، واش قال رئيس لجنة الانضباط كمال مصباح، واليوم واش راه يقول رئيس الفريق. سؤال حسين، على عجله حسين، توقع باللي المقابلة النهائية حتى ما تلعبش ولا تلعب؟ لا، المقابلة انا نشوف فيها تلعب. هم رسموها اليوم. لا، المقابلة تلعب. في الموقع الرسمي. ولكن رسموها. تلعب يوم 12. ولكن انت كيفاش تشوف يعني القرار اللي راح تصدر الطاس بعد النهائي، النتيجة تاعو واش راح تكون؟ راح يقولوا اليوسما ما عندكمش الحق. اذا كان اتحاد الجزائر عنده الحق، اذا كاين امور اخرى انا نشوف فيها راح تحدث اللي ما سبقش وين حدثت في تاريخ كره القدم الافريقية. وهذا ما نتمناه طبعا مشاهدينا الافاضل. فاصل ثم نعود الى الجزء الثالث والاخير من برنامج حياة سبور.